تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي لكم فريكة. هلا أنا أحكي لكم الصراحة، اللي صار معي لما كنت صغير صار في كتير مناسبات الكل كان يجيب فيها يا فريكة يا منسف، فريكة ومنسف، فريكة ومنسف، فريكة ومنسف، فطلعوا من مناخيري فبطلت أحبها، ولا هي ولا المنسف. بس بعد جهود مرتي الحبيبة شكلها رح ترجعني بشغف قوي على الفريكة زي ما رجعتني على المنسف. فتعالوا معنا اليوم نفرجيكم كيف تسووا الفريكة، وإذا بتحبوا تشوفوا المنسف طلعوا الرابط على اليمين فوق. هلأ من ناحية الدجاج احنا استعملنا 4 فخدات كاملات، في ممكن تستعملوا بس الإجرين، ممكن صدر، اللي بدكم إياه اللي بتحبوه. تستعملوا دجاجة كاملة برضو كله بزبط. هلأ اللي عم نسويه هنا إنه عم نقيم الزنخة تاعت الدجاج. شايفين هذا آخر إشي من اللي عم نطلعه؟ هذا بنعتبره إحنا الزنخة تاعت الدجاج، فعم نقيمه بعد ما نحطه على المية الساخنة. وبس نخلص بكون هيك طعم الدجاج بنحسه أزكى أول يوم، ولسه أزكى كمان تاني يوم، بدون ما يكون في اسمه اللي بسموه زنخة الدجاج. بعدها بنحط هلأ معلقتين سمنة ضرب هيك مشان ينزلوا، وبدنا يعني نقلي الدجاج بهاي السمنة، نحمرطها للدجاجة أو فخدات الدجاجة بهاي الحالة. طبعا يعني عم بتحاول توسعهم الأربعة كلهم بنفس إيش اسمه الطنجرة. يعني إذا عندكم طنجرة أكبر بزبط، عندكم أصغر الله يعينكم شو بدكم تسووا، وحدة وحدة. وهلأ بنضيف مي مغلية مشان نسلق الدجاج زي ما شايفين هون. وهي السمنة بلشت تطلع بالدجاجة وبالمية. بدنا نزيد هلأ هون ملح، عنا صخري أو بحري أو اللي متوفر برضو بزبط، ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود، بهارات. هلأ قرفة مطحونة 1/4 معلقة، لازم نعرف ليش سموها قرفة. بعدين معلقة صغيرة جوزة الطيب. فهدول يعني احنا البهارات اللي بنحبهم للفريكة. بعدين معلقة صغيرة 7 بهارات أو بهارات مشكلة، أنا شفت 5 بهارات و8 بهارات، احنا بنستعمل 7 بهارات. شوية أوراق غار، حبات الهيل. وبعدين بنغطيها. بس احنا هلا المي بس تصفوها الدجاج، ما تكبوا المي، بدنا نستعملها بعدين، فخليه هذا بعين الاعتبار. هلا هون نمسك سمنة أكثر، بنغطها غطونا سمنة بالمقلاية. وبنستعمل مكسرات حسب الرغبة، احنا بنستعمل شوية اللوز لأنه بدنا نسويه أول، وبعدين بعده رح نجيب الصنوبر. هلا الصنوبر واللوز بيستووا على أوقات مختلفة، فما بنحطهم بنفس الوقت. فبنستعمل أول إشي اللوز، بعدين نشتغل بالصنوبر. والسمنة هاي ما تكبوها بس تخلصوا، رح نستعملها برضو بالطبخة، فخليها على جنب. وهي المكسرات اللي حطيناهم بعد ما قليناهم. هلا نبلش بالفريكة يا شباب. ليش بسموها فريكة؟ هاي عبارة عن قمح أخضر بلموه قبل وقت الحصاد العادي، بكون لسه ما استوى، بشووه، وبعد ما يشووه بفركوه مشان يقيموا القشرة عنه. من هون الاسم إجا فريكة، من كتر الفرك اللي لازم يشتغلوا عليه كل القرية مشان يقدر يسووا لنا شوية فريكة ناكلها احنا. فشايفين هلا مرتي عم بتنقب أول إشي إذا في أي شوائب، تتأكد إنه كله نظيف ومناسب. وهون لازم تسوي أشكال حلوة ولا ما بطلع زاكي. بعدين بدنا شوي معلقة لبن مخلوطة مع شوية زيت زيتون زي ما شايفين هون بوعاء صغير، وفرشاية أصغر منه. هاي الفرشاية اللي برسموا فيها الشوارب على الرسمات الصغيرة. المهم، هلأ بتغطي الدجاج كلياته باللبن مشان بده يروح يتشمس. فبدنا اللبن يساعدنا. طبعا عم بمزح، أنا مش راح يروح يتشمس، راح يروح على الفرن، بس هو زي التشميس. فهون راح يعني يعطيك اللون اللي بتحبه، هذا اللون البرتقاني على ذهبي. وهو بالفرن راح نشتغل هلأ بالسمنة اللي اشتغلنا فيها بالصنوبر واللوز، ونزت الفريكة اللي نظفناها هون.
بنبلش نحرك في السمنة. طبعا إذا كانت السمنة كتير خفيفة ولا هذا بتقدر تزيد السمنة إذا ما كفتك، بس إحنا اللي طلعت من اللوز والصنوبر كفت. وهلأ من مرقة الدجاج اللي طلعناها برضو حفظناها من أول الفيديو، هلأ بندرها هون. هلأ هون بتستعمل أنت من كوب لكوب وربع مية لكل كوب فريكة. إذا بدك كوب مشان تطلع مفلفلة، إذا بتحبيها شوية على ناشفة أكتر، وإذا بدك كوب وربع بكون مرطبة أكتر. وبنزيد عليها شوية ملح هون وبنخليها تستوي. بتشوفوا إنها بتمتص كل المية أو المرقة اللي حطيناها، والسمنة اللي حطيناها صارت إشي يعني بمخمخ الواحد عليها مخمخة. شوف محلاها. هلا إحنا حطينا 3 طبعا كوب مية أو مرقة. هلا نفردها شوي شوي. بنحط الفريكة أول، الدجاج ثاني، مكسرات ثالث، والحب اللي حطيناه رقم 4، مشان تطلع يعني أكلة رهيبة رهيبة. هلأ في ناس شفتهم بحبوا يحطوا شوية فلفل أكتر وبهارات أكتر، بصير. في أقل بصير. اللي انتو عاجبكم وبناسب مع عائلتكم هو اللي لازم تتبعوه. بس شوف محلاه، يعني محمر دجاج فريكة بتجنن. وصحتين يا شباب.